7 أهداف كاملة. هل شاهدت آخر ما فعله أسود الأطلس في كرة القدم داخل القاعة؟ في مباراة مثيرة من ألعاب التضامن الإسلامي 2025 بالرياض، اكتسح المنتخب المغربي نظيره الطاجيكي بنتيجة 7-1 داخل القاعة الخضراء. منذ البداية، دخل أسود الأطلس بقوة هجومية رهيبة، فافتتح العميد سفيان المسرار التسجيل بعد تمريرة جماعية رائعة، قبل أن يضاعف بلال البقالي النتيجة بضغط عال وتمركز ذكي. الخصم الطاجيكي حاول الرد بهدف وحيد، لكن المغاربة حافظوا على التوازن والصلابة الدفاعية، بينما واصلوا السيطرة التامة على الإيقاع. الأهداف توالت، عبد الكبير بوقدير أضاف الثالث، ثم الشعراوي من ضربة جزاء، قبل أن يتألق البقالي مجددا بثنائية أخرى، ليختم إدريس الرايس الفني المهرجان بالهدف السابع. أداء مبهر ورسالة قوية من المنتخب المغربي لباقي المنافسين. القادم أقوى أمام أفغانستان يوم السبت. اكتب في التعليقات كم تتوقع أن يسجل المغرب في المباراة المقبلة. ولا تنسى اللايك والاشتراك لتصلك كل أخبار أسود القاعة.